شوفوا الكبيدات هذوك اللي كينتقدونا وكينتقدوا الحفلات ديالنا، الحفل عائلي بامتياز والناس كلها على خاطرها والجاليه كلها ناشطه. وهذوك اللي كينتقدونا حيت مساكن ما كيجيوش، خليو بعدا غير فين يدوز الماء، راكم تشهاو يا المسخوطات، شي نهار تجيو عندنا وما تخليو وجه. كي جاك اختي الحفل؟ عائلي ولا ماشي عائلي؟ عائلي 100%. نشطتوا مع خياتكم ولا ما نشطتوش؟ كاين الاحترام ولا ما كاينش احترام؟ كي جاكم التنظيم؟ الله يعطيكم الصحة. الحفل كي داير؟ معانا ال champion ديالنا، العداء ديالنا المغربي، الحفل عائلي بامتياز. العيالات كي جاكم؟ كي جاكم الحفل؟ كي جاكم الحفل؟ الله يحفظكم، الله يحفظكم. احسن بنادري في العالم. ربي يخليك. وها هو البنادري ديالنا. مرحبا بكم. وعاش الملك والصحراء مغربية. الصحراء مغربية. صحراء مغربية. وما نساوش ال journaliste ديالنا صوفيا. الله يحفظكم. ناس ديال فاس. الله مرحبا يحفظكم، الله بكم يحفظكم. كاملين. صحراء مغربية. مغربية، وسيدنا واقف على البلاد مزيان، الله يبارك في عمر سيدي، واللي قرب الصحراء يتبندر كما الاخرين. برافو عليك. الصحراء مغربية والحفل مغربي، وعاشت الجالية المغربية اللي بإيطاليا، واللي ما جا عندنا راه غير غاير منا. وهذه حفلة عائلية. برافو. هذه حفلة عائلية. برافو، حنا بين خياتنا وليداتنا. وليداتنا ومع la famille، ولا هذه حفلة عائلية، والله يحفظ سيدنا وعيش الملك والصحراء عاش المغربية. الملك، عاش الملك. وهذه لكل حاقد طلع بشي فيديو وبغى يطلع المشاهدات على حفلات ديالنا. شوفوا صوفيا في العالم. ربي يخليك، واشهارات ديالنا ناجحين، والجاليه كتثق فينا وكيحبونا، والعائلات كلهم خياتنا. وموتوا بالسم، موتوا يا المسلمة، هكا ديما، هكا ديما، هكا ديما، هكا ديما.